معك، تحب تقعد مع عروستك؟ اصلها اصلها ايه زين ومليح. مالك؟ ما ملياش. ايه مش عاجباك؟ جبتيها من فين دي؟ نجيتها من وسط 10 بنات. الجمال مش كل حاجة هما، أنا حلوة. هو يعني خدت إيه؟ أنت حلوة. إيه همام، مش حلوة أنا ولا إيه؟ لا حلوة قوي. راح يا ولد المركوب. أبوي راح يا ولد المركوب. راحة راحة. ما جانيش نوم يا ولدي. دليني بالراحة. دليني يا ولد المركوب، دليني بالراحة. قول لي يا ولدي، طمني، دخلت؟ يا ابوي روح استريح. صالحة منعك؟ وانا كلمته؟ ربنا هداها. خش يا ولدي، خش وانا قاعد مستنيك. قاعد فين يا ابوي؟ انا هنا جنب بنت اخوي، انا هنا لحد ما اطمن عليك. تشرف يا عمي. عارف يا بنتي انك مش طايقاني، لكن مش مهم، المهم ولدي. خش يا ولدي وانا قاعد. خش يا همام، خش ما تخافش. حاضر يا ابوي حاضر. فليني يا صالح، فليني. قوليلي، حسيتي بيه من تلاي لما عرفت ان ورا جواز همام؟ ولا حاجة، رحت ومشيت كلامك ونجيت العروسة. ربك خلاها في الظروف. عفشة وتخلف حفيد احسن من بنت اخوي. فليني فليني يا صالحة فليني. ورد اليمن، الله اسمه ريحته حلوة قوي. ربنا يحليلك دنيتك. عندك كم سنة يا ورد؟ 22. يا الله شميت ريحة الورد يا شيخ سلام. يدك هتترعش قوية. همام همام يا ورد اليمن. أتكسف أقولها، عيب. انت كمان يدك حلوه قوي. الحمد لله. احلى حاجه عملتها صالحه في عمرها كله. سيب الكفن، سيب الكفن مركوب، سيب الكفن. كده عندها يا همام ولو كانت حلوه. سيب الكفن. تلقاه ترجف لما شافها، اتكسف يطلع، جت معها بالهوى. لحقتوا قبل ما يبصوا. الحرام على يدك اليمين، على ما على اجاك من المال. تعال هنا. مين دي يا همام؟ مين دي؟ نجوتك يا أحلى صلحة في الدنيا. الحمد لله. همام نادم على جامع يشيني، تلقاه نايم ورا الباب. حاضر. تعال يا همام. أنت مش اتجوزت خلاص؟ ما فيش بيات غير عندي. قلت إيه؟ وماله يا بنت عمي؟ ترجع بس قاعتي. دي غريبة ما تعرفش الطريق. تتهينها ولا هنا؟ أنا علي الجن. علي أستاذي إبراهيم بعتي رسول ليك يا مصطفى بك. قل له ينسى جن علي، مماليكي كلهم جاهزين وعلى أبواب بيته. جاهزين فين؟ كلهم باعوك يا مصطفى بك،
والمسكين الوحيد اللي فضل مخلص ليك اهو تحت رجلي اهو. وانت جاي ليه؟ اهربك وماشي وارضي. مالك وارضك هناك في الصعيد، هحافظ لك عليهم لغايه ما ترجع من المدفع. وان قلت لا تحور. والامان جن علي ليك الامان والوعد، وكلها شهور وترجع من المنفى وحقف جنبك لغايه باب القلعه. عهد قسم جن علي. المصحف والسيف. المصحف والسيف جن علي. وادي المصحف بتاعي اهو، ده السيف بتاعك. السيف شهادتين أولى من الشتايم يا مصطفى بيك. مسكين المماليك هيتعبوا قوي لغاية ما يعلقوك. عملت ايه يا جن علي؟ لو شفت لون دمه كنت اطمنت يا مولاي. لا اله الا الله، الله يرحمك مصطفى بيه. ليه؟ ليه كده يا جن علي؟ ليه؟ كان ناوي يقتلك والولاء ليك. مين ابوك جن علي؟ مش فاكره. انا ابوك جن علي. ده شرف كبير يا ابراهيم بيك. ها؟ مين سيدك جن علي؟ حضرتك يا مولاي. ابوك ولا سيدك؟ ما شفتش ابويا، وربيتني انت. وما خلفتش جن علي، اربع زوجات وعشرين جاريه، وابراهيم بيع عقيم، وجن علي ورثني. طفت العمر ليك يا مولاي. مسكين مصطفى بيه، يدفن مصطفى بيه وانت تحبس نفسك ثلاث ايام جزاء لجرمك الشنيع. امر مولاي. وبعدها تخرج تشوف صرفة في أرض المرحوم في الصعيد. جن علي انصرف، انصرف يا قاتل.